أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس يا سلام. يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم. يا عظيم يا ظاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم. يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا بصير يا ظهير يا حسيب يا مفضل يا بصير. يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير. يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا مالك يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا مالك. يا مالك يا نبيل يا دليل يا عادل يا مالك. يا مالك يا منتصر يا أحد يا طالب يا مالك. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس يا سلام. يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا رب يا الله هو الله أنت الله. يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم. يا عظيم يا ظاهر يا متكبر يا
يا متكرم يا عظيم يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا بصير يا ظهير يا حسيب يا مفضل يا بصير يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا مالك يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا مالك يا مالك يا نبيل يا دليل يا عادل يا مالك يا مالك يا منتصر يا أحد يا طالب يا مالك يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس يا سلام يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم يا عظيم يا ظاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا بصير يا ظهير يا حسيب يا مفضل يا بصير يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا مالك
مالك يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا مالك يا مالك يا نبيل يا دليل يا عادل يا مالك يا مالك يا منتصر يا أحد يا طالب يا مالك يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس يا سلام يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم يا عظيم يا ظاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا بصير يا ظهير يا حسيب يا مفضل يا بصير يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا مالك يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا مالك يا مالك يا نبيل يا دليل يا عادل يا مالك يا مالك يا منتصر يا أحد يا طالب يا مالك يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس يا سلام يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم يا رب يا الله هو الله
الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم يا عظيم يا ظاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا بصير يا ظهير يا حسيب يا مفضل يا بصير يا بصير يا محمود يا معبود يا مصور يا بصير يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا مالك يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا مالك يا مالك يا نبيل يا دليل يا عادل يا مالك يا مالك يا منتصر يا أحد يا طالب يا مالك يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا حي يا قيوم يا ملك يا قدوس يا سلام يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا عظيم يا جليل يا جميل يا مستعان يا عظيم يا عظيم يا ظاهر يا متكبر يا متكرم يا عظيم يا عظيم يا مسبب الأسباب يا شكور يا عظيم يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا بصير يا ظهير يا حسيب يا مفضل يا بصير يا بصير يا محمود يا معبود يا
مصور يا بصير يا بصير يا مدبر يا شديد يا رقيب يا بصير يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله يا مالك يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا مالك يا مالك يا نبيل يا دليل يا عادل يا مالك يا مالك يا منتصر يا أحد يا طالب يا مالك يا رب يا الله هو الله أنت الله يا رب يا الله هو الله أنت الله